السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم ومع فيديو جديد. بالنسبة اليوم غادي نتكلموا على التصحيح ديال الوطني ديال 2015. غادي نجدلو الجزء الثاني. بالنسبة للفيديو اللي قبل كنا شفنا الجزء الاول اللي كنا تكلمنا فيه على التصحيح ديال الاعداد العقدية. بالنسبة لهذا الجزء الاول غادي نقوموا بتصحيح واحد الجزء من المسألة ديال هذا الامتحان هذا ديال 2015. بالنسبة للمسألة كتقول لك لدينا جي دو إكس تساوي إكسبونونسيال ديال إكس موان دو إكس. السؤال الأول قال لك احسب اشتقاق ديال جي دو إكس لكل إكس أبارتونون أ إغ. أول حاجة كنمشيو نعملو الاشتقاق. جي بريم دو إكس إيكال كوا كيساوي إكسبونونسيال ديال إكس ناقص جوج إكس بريم. غادي نعملو بريم لهنا. هاد الاشتقاق هذا شنو كيعطينا؟ الاشتقاق هذا كامل شنو كيعطيني؟ لهنا عندي المجموع. هاد المجموع هذا يعني الاشتقاق ديالو شنو يعني؟ كيعطيني اشتقاق ديال اكسبونونسيال ناقص اشتقاق ديال جوج اكس. غادي تجي لهنا كتعمل اشتقاق ديال اكسبونونسيال ناقص، كنحتفظوا بهاد الاشاره هذه، جوج اكس الاشتقاق ديالها. الاشتقاق ديال اكسبونونسيال هذه قاعده ان الاشتقاق ديال اكسبونونسيال بري شنو كيساوي لي؟ دائما كيساوي هو كيبقى هو نفسه، هو اكسبونونسيال. لهنا غادي نعملو اكسبونونسيال موان الاشتقاق ديال جوج اكس. الاشتقاق ديال جوج اكس هو 2، يعني لهنا غادي تجينا 2. يعني الاشتقاق ديال جي هو جي بريم تساوي اكسبونونسيال ديال اكس ناقص 2. جي بريم دو اكس ايكال اكسبونونسيال دو اكس موان 2. بالنسبة للاستنتاج قالك استنتج أن جي تناقصية على المجال موان لانفيني الإلين ديال جوج. شنو غادي نعملو باش غادي نبينو بأن هاد الجي هادي هي تناقصية على هاد المجال هذا؟ غادي نمشيو نطلقو من الاشتقاق. شنو كنعرفو حنايا دابا؟ حنايا غادي ندور يعني نشوفوها واش تناقصية على هاد المجال هذا. يعني الاكس الفاريابل ديال هذا المتغير ديال جي فين يكون كينتمي؟ يكون كينتمي لهاد المجال هذا. بما ان اكس دابا اكس كينتمي الى المجال موان لانفيني الإلين دو اكس، يعني شنو غادي يكون؟ يعني كيكافئنا هادشي، كيكافئ ان اكس غيكون اصغر من الإلين ديال 2، اصغر او تساوي inférieur à الإلين دو 2، اصغر من الإلين ديال 2. لهنا شنو عندي؟ عندي الاكسبونونسيال، يعني ندخل الاكسبونونسيال لهنا وندخلها حتى لهنا، كتعطيني الاكسبونونسيال ديال اكس لهنا غادي الاكسبونونسيال ديال الإلين ديال 2. الاكسبونونسيال ديال الإلين ديال 2 شنو كيعطيني؟ القاعده العامه شنو كتقولنا؟ كتقولنا ان الاكسبونونسيال، القاعده العامه كتقولنا ان الإلين الاكسبونونسيال ديال الإلين دو اكس شنو كيساوي لنا؟ هذا دائما كيعطيني اكس، كيعطيني هادشي اللي لهنا. يعني لهنايا غادي تجيني الاكسبونونسيال ديال اكس inférieur او ايكال ا 2. الاكسبونونسيال ديال اكس اصغر من او تساوي 2. انا باغي نحصل على الاكسبونونسيال ديال اكس ناقص 2، يعني هاد جوج اللي عندي لهنايا غادي نجيبها لهاد الطرف هذايا. لهنا كيفاش عندنا موجبه، اذا جات لهنا كترجع سالبه، غترجع اكسبونونسيال ديال اكس ناقص 2 inférieur ايكال ا 0. يعني ملي غادي نجيب هذه لهنا غادي يبقى لي لهنا صفر، غادي يبقى لي لهنا صفر. وهاد اكسبونونسيال ديال اكس ناقص 2 شنو هو جي بريم دو اكس. جي بريم دو اكس ايكال الإلين دو اكس موان 2.
جي بريم دو إكس إيكال إلين دو إكسبونونسيال ديال إكس موان دو، يعني هادي هي جي بريم دو إكس، يعني جي بريم دو إكس انفيريور إيكال أ صفر. شنو يخرج لنا هنا؟ أن المشتقة جي بريم سالبة. إذا كانت المشتقة جي بريم سالبة كنقولو بأن هاد الجي هادية هي تناقصية على المجال، ناقص موان لانفيني الإلين ديال جوج. لدينا جي بريم دو إكس انفيريور أ زيرو، يعني سالبة. إذن جي هي تناقصية على المجال موان لانفيني الإلين ديال جوج. دابا غادي نمشي لهنا قالك شوف لي هادي جي بريم وتزايدية، يعني لهنا كان هذا سؤال واحد، لهنا قسمته على جوج، يعني استنتج ان الجي تناقصي على المجال ناقص لانفيني موان لانفيني الإلين ديال جوج، ولهنا وتزايدية على المجال الإلين ديال جوج بليس لانفيني زائد ما لا نهاية. يعني غادي نشوفوا ان هاد الجي خاصها تكون تزايدية على المجال الإلين ديال جوج زائد ما لا نهاية. شنو غادي نعملو؟ نفس الميثود اللي تبعنا لهنا غادي نعملو لهنا. عندي إكس كينتمي لهاد المجال، يعني إكس كينتمي لهاد المجال هذا. إذا كان إكس كينتمي لهاد المجال هذا شنو غادي يكون؟ أن إكس غيكون أكبر من أو تساوي من الإلين ديال إكس. هادشي كيكافئ أن الإلين ديال جوج انفيريور أ إكس، الإلين ديال جوج أصغر من أو تساوي لإكس، لأن الإكس كاينة لهنايا. إذا عملنا المستقيم مدرج بحال هذا مثلا، ولهنا عندي الإلين ديال اثنان، ولهنا عندي زائد ما لا نهاية. الإكس عندي لهنا كيتغير غير لهنايا، يعني هاد إكس هذا أكبر من الإلين ديال اثنان، إكس أكبر من الإلين ديال اثنان. أنا شنو باغي؟ الإكسبونونسيال ديال إكس. غادي نجي لهنا غادي ندخل الإكسبونونسيال عليهم جوج بيهم، إكسبونونسيال ديال إلين ديال جوج انفيريور أ الإكسبونونسيال ديال إكس. قلنا الإكسبونونسيال ديال إلين ديال جوج شنو كيعطيني؟ هو جوج، لأن الإكسبونونسيال ديال الإلين دو إكس بحال اللي قلت لكم لهنايا كيساوي هو إكس. هذا قلنا الإكسبونونسيال ديال إلين ديال جوج كيعطيني هو اثنان انفيريور إيكال أ إكسبونونسيال دو إكس. هاد الجوج هادي غادي نجيبوها من هاد الطرف هدايا، لأن كيفاش عندنا موجبة إذا جات لهنايا، يعني إذا انتقلت من لهنا إلى لهنا غادي ترجع سالبة، لأن موجبة غادي ترجع لهنا سالبة. شنو غادي يبقى لي لهنا؟ غادي يبقى لي صفر، ما يبقى لي والو. انفيريور إيكال الإكسبونونسيال دو إكس ناقص اثنان، الإكسبونونسيال ديال إكس ناقص إكسبونونسيال ديال إكس ناقص اثنان. وهاد إكسبونونسيال ديال إكس شنو هو؟ الإكسبونونسيال ديال إكس ناقص جوج شنو هو؟ هو جي بريم دو إكس. جي بريم دو إكس يساوي إكسبونونسيال ديال إكس ناقص اثنان، يعني أن صفر انفيريور، يعني جي بريم دو إكس أكبر من أو تساوي صفر. هذا أكبر من أو تساوي صفر. إذا بما أن هذه المشتقة موجبة، يعني إذا جي هي تزايدية على المجال شنو المجال؟ المجال اللي خدمنا فيه لهنايا الإلين ديال اثنان زائد ما لا نهاية. دابا لقينا بأن هاد الجي هادية
هي تناقص لي على هذا المجال هذايا ناقص ما لا نهايه الإلين دو إكس، وتداول على المجال الإلين ديال جوج زائد ما لا نهايه. دابا قالك تحقق أن الإلين أن الجي ديال الإلين جوج كيساوي جوج جوج مضروبة في واحد ناقص الإلين ديال اثنان. أنا جي دو إكس هي هادي عندي، يعني لدينا جي دو إكس تساوي جي دو إكس. شنو كيساوي لي؟ جي دو إكس كيساوي الإكسبونونسيال ديال إكس ناقص اثنان إكس. غادي نعوض هاد إكس هذا بالإلين ديال اثنان، يعني جي الإلين ديال اثنان تساوي الإكسبونونسيال ديال إلين ديال اثنان ناقص اثنان الإلين ديال اثنان. يعني فيما لقيت إكس كنعوضها بالإلين ديال جوج. الإكسبونونسيال ديال إلين جوج شنو هو اثنان. هادي كما قلنا لهنا قلنا حتى لهنا، الإكسبونونسيال ديال إلين ديال جوج هو اثنان ناقص جوج ناقص اثنان الإلين ديال اثنان. غادي نعاملو بهاد جوج هادية، غادي تعطيني اثنان فاكتور واحد ناقص الإلين ديال اثنان. أنا لقيت هذه اللي عندي لهنا. بالنسبة لهنايا قالك حدد إشارة الجي ديال الإلين ديال اثنان. أنا شنو كنعرف أن الجي ديال الإلين ديال اثنان شنو كيساوي؟ كيساوي اثنان واحد ناقص الإلين ديال اثنان. ياك أول حاجة هاد واحد ناقص الإلين ديال اثنان شحال كيعطيني؟ الإلين ديال اثنان إذا عملناها في الماكينة غادي تعطيني. علاش؟ لأن عندي الإلين ديال إكسبونونسيال شحال كيساوي؟ هذا الإلين ديال إكسبونونسيال كيعطيني واحد، والإكسبونونسيال شنو كتساوي؟ الإكسبونونسيال تساوي اثنان فاصلة شي حاجة، يعني اثنان فاصلة شي حاجة. الإكسبونونسيال كتساوي اثنان فاصلة شي حاجة. الإلين ديال اثنان غيكون أصغر. الإلين ديال اثنان غيكون يعني هنا عندي اثنان فاصلة شي حاجة، يعني الإلين ديال اثنان غادي يكون أصغر من واحد. الإلين ديال اثنان لدينا الإلين ديال اثنان أصغر من واحد. لدينا لأن الإلين ديال إكسبونونسيال كيساوي واحد. الإلين ديال إكسبونونسيال والإكسبونونسيال أكبر من اثنان. إكسبونونسيال أكبر من اثنان. إكسبونونسيال الإلين ديال إكسبونونسيال كيساوينا واحد، يعني الإلين ديال هذا شنو يساوي لي؟ أصغر من واحد، لأن غيكون الإلين ديال ولا بواحد الطريقة أخرى مثلا لدينا الإكسبونونسيال لهنايا إكسبونونسيال أكبر من اثنان. غادي نعمل لهنا الإلين ديال إكسبونونسيال أكبر من اثنان، وهاد الإلين ديال أكبر من الإلين ديال اثنان، وهاد الإلين ديال إكسبونونسيال شحال هو واحد، يعني واحد أكبر من الإلين ديال إكسبونونسيال. غادي تجي لهنايا غادي تعمل واحد ناقص الإلين ديال اثنان أكبر من الصفر. هانا وضحت لي هادي، هاهي واحد ناقص الإلين ديال اثنان أكبر من الصفر. غادي نضرب هاد العدد في جوج، يعني غادي تعطيني اثنان واحد ناقص الإلين ديال اثنان أكبر من الصفر. ركز معايا مزيان، قلنا الإكسبونونسيال أكبر من اثنان. إذا دخلنا الإلين لهنا ودخلنا الإلين لهنا تعطيني الإلين ديال إكسبونونسيال أكبر من الإلين ديال اثنان، والإلين ديال إكسبونونسيال كيساوي واحد. الإلين ديال إكسبونونسيال دائما كيساوينا واحد، هذه قاعدة كيساوي واحد، يعني واحد أكبر من الإلين ديال اثنان. غادي نجيب هاد الإلين ديال اثنان لهنايا، غادي ترجع لي واحد ناقص الإلين ديال اثنان أكبر من الصفر. غنضربو كلشي في جوج غتعطيني أكبر من الصفر.
وهاد جوج فاكتور واحد ناقص الإلين ديال جوج شنو هو هاد العدد هدايا، يعني الجري ديال الإلين ديال جوج أكبر من الصفر. هذا هو الجري ديال الإلين ديال اثنان. هذا العدد هذا هو الجي ديال الإلين ديال اثنان. هنا لقيت بأن الجي ديال الإلين ديال اثنان هو موجب، الإشارة ديالو موجبة. لهنا قالك استنتج أن جي دو إكس أكبر من الصفر. شنو حنا كنعرفو لدينا جي، لدينا جي تناقصية. السؤال اللي قبل كنا شفنا بأن جي هي تناقصية على المجال ناقص ما لا نهاية الإلين ديال اثنان، وتزايدية على المجال من الإلين ديال اثنان زائد ما لا نهاية. لدينا جي تناقصية على ناقص ما لا نهاية الإلين ديال اثنان، وتزايدية على الإلين ديال اثنان زائد ما لا نهاية. تناقصي على هذا المجال هذا وتزايدية على هذا المجال هذايا. إذا عملنا الشكل لهنايا، عملنا واحد المنحنى مثلا لهنايا بحال هذا، أنا كنعرف شنو كنعرف الإلين ديال اثنان. الإلين ديال اثنان فين تقدر تكون؟ الإلين ديال اثنان غتعطيني واحد العدد غيكون أصغر من واحد، ماشي واحد. الإلين ديال اثنان، الإلين ديال اثنان فين عندي؟ لهنايا، لهنا عندي واحد. الإلين ديال اثنان غتكون لهنايا، يعني لهنا غادي يعطيني هاد العدد هدايا. هاد العدد كيفاش عامل؟ هاد العدد قلنا موجب لأن الجي ديال الإلين اثنان أكبر من الصفر. يعني لهنا الإلين ديال اثنان غادي تعطيني واحد العدد لهنا مثلا وانا شنو عندي من الإلين ديال اثنان من ناقص ما لا نهاية من الإلين ديال اثنان الجي كيفاش عاملة؟ تناقصية، يعني الجي مجهت هكا ومن الإلين ديال اثنان تزائد ما لا نهاية الجي تزايد الجي ماشي هاي. يعني لهنا كيفاش بانت تكون الجي؟ الجي بانتنا بأن الجي هي موجبة. لدينا الجي تناقصي على المجال وتزايدي على المجال، على مجال الإلين ديال جوج زائد ما لا نهاية، و جي ديال الإلين ديال اثنان يساوي أكبر من الصفر. من هنا غادي نستنتجو بأن الجي دو إكس موجبة. الإشارة ديالها هاهي، جي ديال إكس أكبر من الصفر كيل سوا مهما يكون إكس كينتمي لإر، كما وضحتكم لهنا في المنحنى. يعني في الإلين ديال جوج الجي هي موجبة ولهنا عندي تناقصية، يعني ديت لهنا وملي غادي دير لهنا طلعت تزايدية. يعني هذا المنحنى هذا يكون موجب، يعني الجي دو إكس غتكون موجبة على المجال على إر كاملة. إذا غنعملو قلنا تناقصي على المجال ناقص ما لا نهاية الإلين ديال اثنان، وتزايدي على المجال الإلين ديال اثنان زائد ما لا نهاية، والجي ديال الإلين دو إكس ديال الإلين ديال جوج أكبر من الصفر. إذا ومنه فإن جي دو إكس أكبر من الصفر مهما يكون إكس كينتمي لإر. يعني هاد الجي هذا أكبر من الصفر على إر كامل. لهنا الجزء الثاني لدينا اف دو إكس كتساوي إكس على إكسبونونسيال ديال إكس ناقص جوج إكس. قالك بين أن الليميت عندما يؤول إكس إلى زائد ما لا نهاية ديال اف دو إكس كيساوي صفر. غادي نعملو لهنا الليميت ديال إكس كيمشي لزائد ما لا نهاية ديال اف دو إكس تساوي ليميت ديال إكس كيمشي لزائد ما لا نهاية ديال إكس اف دو إكس هي هادية على إكس على إكسبونونسيال ناقص اثنان إكس. لهنا شنو غادي نعمل؟
خاصني نعمل بهاد اكس، نعمل باكس لهنا وغنعمل باكس في المقام. غادي تعطيني لهنايا الليميت ديال اكس زائد ما لا نهايه، لهنا تبقى لي اكس ولهنا انتحت. غادي نعمل بهاد اكس هادي، لهنا غادي نحيد اكس، ولهنا اذا عملت باكس غادي نعمل واحد اكس لهنا في المقام ديال اكسبونونسيال ديال اكس، يعني اكسبونونسيال ديال اكس على اكس. علاش؟ لان اذا ضربت هذا في هذا غادي سامبليفيه هاد اكس مع بعضياتها، وغادي تبقى لي الاكسبونونسيال ديال اكس اللي هي هادي ناقص، لهنا تبقى لي جوج فقط. غادي نسامبليفي هذا مع هذا، شنو غادي يبقى لي؟ واحد. غادي يبقى لهنا واحد على اكسبونونسيال ديال اكس ناقص اثنان، اكسبونونسيال ديال اكس على اكس ناقص اثنان. وبما ان الليميت ديال اكسبونونسيال ديال اكس على اكس كيساوي شحال كيساوي هذا؟ زائد ما لا نهاية، عندما يؤول اكس الى زائد ما لا نهاية. ليميت ديال اكسبونونسيال ديال اكس على اكس عندما يؤول اكس الى زائد ما لا نهاية كيعطيني زائد ما لا نهاية. هذا يعني زائد ما لا نهاية، زائد ما لا نهاية ناقص اثنان كيبقى زائد ما لا نهاية. واحد على زائد ما لا نهاية كيعطيني صفر. فإن الليميت ديال اكس عندما يؤول اكس الى زائد ما لا نهاية كيعطيني ديال اف دو اكس شنو كيعطيني؟ واحد على زائد ما لا نهاية. هذيك كتبتها لكم باش توضح لكم. واحد على زائد ما لا نهاية كيعطيني صفر، يعني ان الليميت ديال اف دو اكس عندما يؤول اكس الى زائد ما لا نهاية كيساوي صفر. دابا غادي نمشيو نبينو عاود ان الليميت ديال اف دو اكس عندما يؤول اكس الى ناقص ما لا نهاية كيساوي ناقص واحد على اثنان. غادي نجيو لهنايا غادي نعملو الليميت ديال اكس كيمشي ناقص ما لا نهاية ديال اف دو اكس تساوي ليميت ديال اكس كيمشي ناقص ما لا نهاية داش ديال اكس على اكسبونونسيال ديال اكس ناقص اثنان اكس. نفس الطريقة عاود غادي نعمل لهنا باكس ولهنا غادي نعمل باكس. غادي نجي لهنا غادي نعمل الليميت ديال اكس كيمشي لزائد ما لا نهاية ناقص ما لا نهاية ديال اكس على اكس اكسبونونسيال ديال اكس على اكس. ملي كنعمل لهنا كنزيد واحد اكس لهنايا باش ملي غادي نضرب هذا في هذا كنسامبليفي بديك اكس كيبقى لي الاكسبونونسيال بوحديتو ناقص اثنان. شنو غادي يعطيني؟ غادي يعطيني واحد على صفر ناقص اثنان اللي كيساوي لي واحد ناقص واحد على اثنان. علاش قلنا هذا الليميت ديالو كيعطيني صفر؟ علاش قلنا لهنا صفر؟ لان الليميت ديال اكس كيمشي ناقص ما لا نهاية ديال اكسبونونسيال على اكس كيساوي لنا دائما صفر. هذه قاعدة، الليميت عندما يؤول اكس الى ناقص ما لا نهاية ديال اكسبونونسيال ديال اكس على اكس كيساوي لنا صفر دائما. يعني عطاني لهنا واحد على صفر ناقص اثنان كتزيد لي لهنا ناقص واحد على اثنان، يعني الليميت ديال اف دو اكس كيمشي ناقص ما لا نهاية تساوي ناقص واحد على اثنان. بالنسبة للسؤال باء قالك أول النتيجة هندسيا، يعني حنايا لقينا جوج ديال الحالات. كاينه الحالة الأولى اللي لقينا في زائد ما لا نهاية، لقينا بأن الليميت ديال اف دو اكس عندما يؤول اكس إلى زائد ما لا نهاية لقيناها كتساوينا صفر. ولقينا في الحالة الثانية الكادو، الحالة الثانية أن الليميت ديال اف دو اكس عندما يؤول اكس إلى ناقص ما لا نهاية كيساوينا ناقص واحد على اثنان. قالك أول النتيجة، يعني هاد الصفر هذا شنو كيمثل لي؟
يعني كيمثل لي محور الاراتيل، يعني اف دو اكس في كتكون عندي كتكون لنا في محور الاراتيل، يعني لهنا كيمثل لي ايكغيك. ايكغيك شحال كيساوي لي؟ كيساوي صفر. يعني المستقيم الافقي هو هذا اللي غادي يكون، المستقيم الافقي هو هذا ايكغيك كيساوي صفر. غادي نقولوا بان اف تقبل مقارب افقي معادلته ايكغيك كيساوي صفر بجوار زائد ما لا نهايه. اف بما ان الليميت ديال اكس، الليميت ديال اف دو اكس عندما يؤول اكس الى زائد ما لا نهايه كيساوي صفر، فان اف تقبل مقارب افقي بجوار، علاش قلنا بجوار زائد ما لا نهايه؟ لان عندي الليميت زائد ما لا نهايه، بجوار زائد ما لا نهايه معادلته ايكغيك كيساوي صفر. غادي ننتقلوا لهنا عندي الليميت كيساوي لي ناقص واحد على اثنان. غادي نقولوا اف يقبل مقارب افقي بجوار ناقص ما لا نهايه معادلته ناقص واحد على اثنان. ايكغيك كيساوي معادلته ايكغيك كيساوي ناقص واحد على اثنان. السؤال الثاني قال لك بين ان الاشتقاق ديال اف دو اكس كيساوي واحد ناقص اكس اكسبونونسيال ديال اكس على اكسبونونسيال ديال اكس ناقص اثنان اكس. انا عندي اف دو اكس شحال كيساوي؟ لدينا اف دو اكس تساوي اكس. عندي اف دو اكس كتساوي اكس انا اف دو اكس كتساوي اكس على اكسبونونسيال ديال اكس ناقص اثنان اكس. هذه هي الداله اللي عندي. غادي نعملها الاشتقاق. يعني حنا كنعرفوا الاشتقاق لان عندي البسط والمقام. الاشتقاق ديال اف دو اكس على جي دو اكس، شنو هذا كيعطيني الاشتقاق ديال؟ كنعرفوا بان كيعطيني اف بريم في جي ناقص جي بريم في اف على جي او كار. نفس العلاقه اللي غادي نطبقوا في هاد الداله هاديه. يعني لهنا عندي ها هي الداله كتكون من البسط والمقام، يعني هذه داله وهذه داله. غادي نعمل اشتقاق هذه في هذه، عاود اشتقاق هذه في هذه، وغادي نقسم على هذا الشيء هذا الكل او كاري. غادي نعملو لهنا اف بريم دو اكس شنو كيساوي اكس بريم، غادي نضربو في اكسبونونسيال ديال اكس ناقص اثنان اكس، شدو القوس عاود ناقص لهنايا. غادي نعملو الاشتقاق ديال هذه، الاشتقاق ديال اكسبونونسيال هو الاكسبونونسيال دو اكس يا اكسبونونسيال، والاشتقاق ديال هذه هو اثنان. الاشتقاق ديال اثنان اكس هو اثنان. غادي نشدو القوس وغادي نضربو في هاد اكس اللي الفوقي في اكس، وغادي نقسمهم لهنا. غادي نقسم على هاد العدد هذا او كاري. اكسبونونسيال ديال اكس ناقص اثنان اكس الكل او كاري. الاشتقاق ديال هذا شحال هو واحد. الاشتقاق ديال هذا واحد، يعني غادي يبقى لي فوقي الاكسبونونسيال ديال اكس ناقص اثنان اكس، ولا هنايا غادي نضرب هذا في هذا وهذا في هذا، غادي يعطيني
ناقص ناقص إكس إكسبونونسيال ديال إكس ناقص زائد لأن الناقص مع الناقص كتعطيني موجب. غادي نسامبليفي بهادوما بجوج بيهم، وغادي لهنا عندي إكسبونونسيال ديال إكس ناقص 2 إكس الكل أو كاغي. شنو غادي يبقى لي؟ إكسبونونسيال ديال إكس ناقص إكس إكسبونونسيال ديال إكس على إكسبونونسيال ديال إكس ناقص 2 إكس الكل أو كاغي. غادي نجي لهنايا غادي نعامل بهاد إكسبونونسيال كتعاود في هاد الحد هذا وفي هاد الحد هذا، يعني إكسبونونسيال ديال إكس واحد ناقص إكس على إكسبونونسيال ديال إكس ناقص 2 إكس الكل أو كاغي اف بريم دو إكس لكل إكس كل سوا إكس أبارتونون أ إر. لهنا غادي نكونو كملنا يعني الشقاق ديالنا، يكون خرجنا هو هذا اللي عندي لهنايا. عندي اف بريم خاصها تكون كتساوي واحد ناقص إكس في إكسبونونسيال ديال إكس على إكسبونونسيال ديال إكس ناقص 2 إكس الكل أو كاغي. هو داكشي اللي خرجنا لهنا. الى هنا كنكونوا كملنا لا فيديو ديالنا. هذا الجزء الاول ديال المساله ديال الامتحان الوطني ديال 2015. في لا فيديو القادم ان شاء الله غادي نعمل الجزء الثاني، نحاول نكمل هذا المساله هذه. كنتمنى ان هذا الشرح هذا يكون نال الاعجاب ديالكم، والى فيديو لاحق ان شاء الله. وكنتمنى انكم تدعموا القناه ان شاء الله باللايك والتعليقات. يعني اذا ما فهمتوا اي حاجه مرحبا يعني بالتعليقات ديالكم والاشتراك في القناه. والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.